أشرس وأخطر الكلاب في العالم. في المركز الخامس دوبرمان. هو كلب ألماني الأصل، يزن من 65 إلى 90 رطل، ويصل طوله من 26 إلى 28 بوصة. وتمتاز هذه الفصيلة بالذكاء والإخلاص، ولكن إخلاصها لن يكون إلا لصاحبها فقط، فهي تكره الغرباء ولا تحب المنافسة مع غيرها من الكلاب. وقد أصبح الدوبرمان من أهم كلاب الحراسة والحرب، لأنه شجاع ولا يخاف من أي شيء. ويبلغ متوسط عمر الدوبرمان من 10 إلى 12 سنة. في المركز الرابع الهاسكي. هو كلب من سيبيريا، يبلغ وزنه من 35 إلى 55 رطلا، وطوله من 20 إلى 24 بوصة. واستخدمت هذه الكلاب في الماضي لنقل البضائع على مزلقة، فهي تعيش في المناطق الباردة والقطبية، وهي ذكية ونشيطة وتحب العيش مع أعضاء آخرين من نفس سلالتها. ويشبه الهاسكي في طباعه الذئب أكثر من الكلب، فالهاسكي يعوي كالذئاب ونادرا ما ينبح، كما يتميز بكونه عنيدا ومسيطرا. في المركز الثالث الراعي الألماني. يزن من 70 إلى 85 رطلا، ويصل طوله من 22 إلى 26 بوصة. ويستخدم ككلب شرطة وفي الحروب ولتعقب المجرمين وكشف المواد الممنوعة مثل المخدرات، ولتحذير الجنود من وجود أعداء. في المركز الثاني الروتفيلر. هو كلب ألماني يزن من 85 إلى 110 أرطال، ويبلغ طوله من 23 إلى 27 بوصة، ويعتبر من أشرس الكلاب، فهو يمتلك فما كبيرا وفكان قويان وجسدا ذو حجم كبير. وبسبب هذه المميزات التي يمتلكها، فقد شارك في الحربين العالميتين الأولى والثانية، فكان يستخدم لنقل الإسعافات الأولية والحراسة والبحث والإنقاذ، كما أنه المفضل حاليا بشكل كبير لدى رجال الأعمال والسياسيين والمشاهير، بحيث يستخدم ككلب حراسة. في المركز الأول البيتبول. يعد هذا الكلب أخطر كلب في العالم والأكثر شراسة، فهو كلب أمريكي ممتلئ الجسم والعضلات، يزن من 30 إلى 55 رطلا، ويقدر طوله من 18 إلى 22 بوصة. فهو كلب هجين من عدة فصائل كلبية، لذلك يتميز بقوة كبيرة تخافه جميع أنواع الكلاب الأخرى، وهو المهيمن على الجميع. كما يمتاز عن غيره من الكلاب بأنه لا يترك منافسه على قيد الحياة، وكأنه ولد للقتال فقط. إذا أعجبك الفيديو اضغط إعجاب وشاركه مع أصدقائك. كما لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد وممتع.